وصباح الخير البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. المهم فيديو جديد. هذا النهار هذا غنديكم معايا laboratoire فين غندير التحاليل. اختكم شوية عيانه. كنت كندير contrôle من العام لعام، دابا راه عامين دابا ما درت حتى شي contrôle. حسيت براسي عيانه بزاف وكتشدني الدوخه والرده. المهم عارفه راسي مناش، راه فقر الدم كنعاني منه من نهار ولدت، ما بغاش يحيد مني، وكندير هذاك الاعشاب وداكشي اللي كيقولوا لي الناس، ومع ذلك ما بغاش يبعد مني. اجي من هنا. ومهم دابا لقيتوني يلا غادي نمشي، ومن يخرج لي التحاليل داك الساعة نقول لكم واش ناقص ولا زايد. راني باديه لكم la vidéo من الصباح، من الصباح باديه لكم كيف فقت. المهم خليكم معايا. وها laboratoire اللي غندير فيه التحاليل قريب قريب، كاين حدانا. oh my God، من هنا كيدخل. يا ما تلفنيش، ما عرفتش هاد الباب كي كيدير يتحل. سدو ديالي زيد هرست ليهم الباب. المهم يلاه صار خير، غنشد نوبتي انا تعلمت يدوز واحد الناس. دابا كنقيد ليا السمية. شكرا. ودابا لقيتوني يلا شديت هاد الورقة باش ندخل ندير التحليله. شاده نوبتي. دخل واحد الراجل وانا موراه، و déjà داير عندهم انا التحليله، ولكن قال لي نسيت la carte nationale، نسيتو، وقال لي عطيني السمية والكنية، وعطيتو السمية والكنية وصافي. وطلعت عندهم في ال PC، حيتاش انا ديما كنجي عندهم، وليت معروفة في بلاصة ديال التحاليل. هما مخليكم معايا. وانا دابا راني جيت، اختكم جات غير بالبيجامه باش تجيني ساهله باش نحيد الجاكيطه باش دير لي داك باش تحيد ليا الدم. انا دابا في العشية لقاهم واجدين ياك. شكرا. عرفتوا البنات شحال كنخاف انا من الابره؟ درتها لي ودورت وجهي، جاب الله مشيت غير بالبيجامه والجاكيطه من الفوق، وجاتني ساهله للتحياد باش تاخذ ليا الدم. انا راه كنخاف من الابره، والله الا كنخاف، كنموت من الابره، كنخاف منها. والحمد لله دابا راني درتهم وراني غادا دابا للدار. قلت لي حتى ل5 د العشية، وداك الساعة عاد غادي ترجعي ليهم وان شاء الله حتى ل5 د العشية، وغنشارك معكم حتى واحد اللعيبات الصداع. سمحوا لي واقيلا ما كتسمعوا والو. ندوز لهي وغنكمل معكم. المهم قطعت معكم حيت كان الصداع. دابا عاد نهضر معكم. غنشارك معكم شي حاجة قالتها لي واحد المراة، واحد الوصفة لفقر الدم. قال لك كانت بنتها كتعاني من تساقط الشعر. انا راه كنعالج شعري وكنقول كيفاش شعري كيطيح كيسبقني، وتقول هي راه من فقر الدم، اعراض ديال فقر الدم. دابا نقولهم لكم. المهم اللي معمرو اللي المهم اللي كيجيو هاد الاعراض وما كيعرفوهمش، انا نقولهم لكم ونشارك معكم حتى داكشي اللي غادي نشري، وخليكم معايا. دابا انا راه وصلت للدار، طلعت الدروج وجاتني السخفه. اصلا الناس ديال فقر الدم المهم هكايا كيمروا من هاد السخفه هادي بزاف. المهم بزاف ديال الناس اللي ما عمر جاهم فقر الدم وحسوا بهاد الاعراض هادي، والله يستر، الله يستر، الله يحفظ اي واحد. انا فقر الدم راه شوية صعيب، راه هلكني من الرضا والدوخه ودقة القلب، النغيز ديال القلب هكا بحال الشوكة عندك في القلب، والشهيه كتمشي. صافي عرفتي، والسخفه غير النعاس الناس الناس، كتبقاي تنعسي بزاف، النعاس كتنعسي بزاف، ولا حتى نعستي من كتبغي تنوضي خصكي شي واحد اللي ينوضك. راه ما تقديش تنوضي نهائيا. راه اللي فيه هذا المرض هذا راه الله يشافيه وصافي. المهم دابا عاد جلست نكمل معكم الهضرة، حيت جاكيتي. باش نكون خفيفة اختي، خفيفة خفيفه. قلت لكم فاش خليناها في الشعر، عرفتوا هو شعري كان تيطيح تيطيح تيطيح، عرفتي كي كنجمعو كندير له بحال هكا تيتسل معايا شعري وتخلعت. وعارفه انا مناش، ولكن كنقول اليوم غدا نمشي ندير التحليله، اليوم غدا نمشي للطبيب، اليوم غدا، اليوم غدا، صافي حتى حسيت براسي سخافت، شداني السخفه الموت ما نقول لكمش. والبارحه كانت شدتني واحد الضبابه، قلت ربما من ضادر ما ممسوحينش، قلت ربما ال tension طاح لي، ربما يكون طلع لي، المهم عرفتو ضغط. صافي قلت غادي ها الصباح هذا ان شاء الله غنمشي ندير التحليله، وداك الساعة الطبيب اللي متبعة عنده غادي يخرج لي الدواء. ودابا غادي نخليكم حتى العشية نمشي نجيب التحاليل وانا غنقول لكم كلشي. ودابا غادا نجيب التحاليل ديالي، دابا راه 5 ديال العشية. قلت له على 5 ديال العشية. والصدمه جات قوية ما نقول لكمش، تصدمت ولا لا تصدمت. قالت لي عندك فقر الدم نازل بزاف، حيت انا الفضول كياكلني، خصني نسول هنايا في المختبر وعاد نمشي لعند الطبيب. قالت لي عندك ناقص بزاف، ناقص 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 كاس فيتامينات ديال الحديد. ايوا انا دابا غادا عند الصديقة ديالي وغادي نشوف الطبيب واش مازال ولا ما باقيش، وداك الساعة عاد غادي نرد عليكم. المهم دابا نصور لكم شحال من غرامة تلقاو فيا. شوفوا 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 الكارثة الكبيرة هي ديالتي اللي واقعه لي، غنموت وانا واقفة. عندي 8 في ناقص لي فقر دم، والخزان ناقص ليا، خصني ضروري ندير. الطبيب كان عامر ما عنديش كي ندير نصور، حتى خرجت عاد بديت كنهضر معكم. دابا قال لي خصك تمشي ديري التحاليل ديال الخزان ديال فقر الدم، وعاد نقدر نهضر زعما، عاد نقدر نخرج لكم الدواء. اي والله يدير شي تاويل الخير يا ربي، ودعوا لي بالشفاء ان شاء الله. المهم داكشي اللي قلت لكم غنشارك معكم، اللي غادي نشري حتى الفيديو الجاي ان شاء الله ونشاركو معكم. دابا هذا الفيديو باش ما نطولش عليكم، حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.